الملك والملكوت والعزة والهيبة والجبروت، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من آمن بالله وكفر بالجبت والطاغوت، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله، نبي بمكارم الأخلاق موصوف وبكمال كلام الأوصاف منعوت. روي عن أنس بن مالك وجابر رضي الله تعالى عنهما قال: كان ابتداء مرض موت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين في 27 من شهر صفر، واشتدت به المرض إلى يوم 12 من شهر ربيع الأول، فلما علم أن أجله قد قرب وحذر أمر بلالا أن ينادي بالمسلمين فاجتمعوا في المسجد، فقام فيهم رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم خطيبا وعزما بكلام ضربت منه العيون وودعهم وداع الفراق، فبكت الناس جميعا ثم نزل من المنبر ووجهه قد اصفر من المرض وتغير، فأتى إلى بيت عائشة رضي الله تعالى عنها ولم يزل متمرزا، فأوحى الله عز وجل إلى الملك الموت عليه السلام أن اهبط إلى حبيب محمد صلى الله تعالى عليه وسلم في سورة حسنة لكي لا يرهب منك قلبه وأرفق في قبض روحه، فهبط ملك الموت عليه السلام ووقف متأدبا على الباب ونادى 3 مرات: السلام عليكم يا أهل النبوة ومعدن الرسالة، أتأذنون لي بالدخول على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم؟ فعرفه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: وعليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. فقال لفاطمة: أتدري من على الباب؟ فقالت: أرى على الباب شخص مهاب. فقال: يا فاطمة، هذا هادم اللذات، هذا محمد الصوت، هذا ملك الموت. وقال: ادخل يا ملك الموت، مرحبا بك ومرحبا بلقاء الله تعالى. فدخل ووقف بين يديه وقال: السلام عليك يا رسول الله، إني جئتك زائرا وقابضا، وأذن لي ربي وربك ألا أقبض روحك إلا بإذنك. فقال: اصبر حتى يأتيني أخي جبرائيل عليه السلام. فبينما في الحديث جاءه جبرائيل عليه السلام وقال: السلام عليك يا رسول الله، الوداع الوداع يا رسول الله، الرحيل الرحيل، فقد قرب أوان التوحيد إلى مجاورة الملك الجليل. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أخي جبرائيل، هذا ملك الموت قد استأذن على بقبض روحه. قال جبرائيل عليه السلام: يا محمد، إنك ميت وإنهم ميتون، وكل نفس ذائقة الموت، وإن ربك لمشتاق إليك والحور منتظرون لديك، وإن الحق جل جلاله يسلم عليك. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أخي جبرائيل، من لأمتي من بعدي؟ قال جبرائيل عليه السلام: يا محمد، ربك يقرأ السلام ويقول: أنا الكفيل بهم وعزتي وجلالتي لأقرن عينيه في أمتي، وإن الجنة لمحرمة على جميع الأمم حتى يدخلها حبيبي محمد وأمته، أوليس أنزل في كتابه العزيز ولسوف يعطيك ربك فترضى. فقال: الآن تمت أمتي وطاعت نفسي للموت، فإني لا أرى أو واحدا من أمتي يدخل النار. وسجد شكرا لله تعالى ما أعطاه وأرضاه، وتوادع مع جبرائيل عليه السلام ودعا الفراق، ثم أغمي على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حتى توفاه الله
يوم الاثنين لاثني عشر يوما من ربيع الأول ودفن في قبره ليلة الأربعاء ولما مات رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم انتفعت أبواب الجنان وتجلى الرحمن لقدوم روح المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم وتغلقت أبواب جهنم واربح الملكوت الأعلى واهتز العرش واصطفت القلوبيون وقالوا إلى هنا أقامت القيامة قال بل مات حبيبي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم فلولاه لما خلقت هذا الكون وهو قادم علي نسأل الله العظيم المولى الكريم أن يتداركنا برحمته وأن يميتنا مسلمين ويغفر لنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه مسابه الغراب عباد الله اتقوا الله تعالى من سماء اللغو وخضوع الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وجزر واعلموا أن الله لكم بأمر بدأ فيه بنفسه وزلنا بملائكته المسبحة للقدس وسلت بكم أيها المؤمنون من برية الجن وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرة وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما خصوصا من ذي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الزاهد الغراب النبي بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى ولده سيدنا أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عمه المعزمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي أمارة الحمزة وبالفضل العباس رضي الله تعالى عنه وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلام دائمين متلازمين إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم اخذل الكفرة والمبتدعة